دونك لو ديرني روتين اللي غادي نشوفوه ديال الدياغنوستيك اخر وسيله هو لو سيكل دو في دان برودوي، دورة الحياة ديال المنتوج. كنشوفو هنايا لو سيكل دو في دو برودوي مقسم لربعه ديال لي زيتاب. ليتاب الاولى سميتها لانتروداكسيون، يعني فاش كيدخل لو برودوي للمارشي. ليتاب الثانيه سميتها لا كرواسونس، يعني النمو ديال هذاك البرودوي. ليتاب الثالثه سميتها لا ماتوريتي او النضوج ديال هذاك لو برودوي. ليتاب الرابعه والاخيره سميتها الديكلان اولا فاش كيبدا كيموت هذاك لو برودوي. وكنشوفوا في المحور ديال الاراتيب عندي لي فونت، المبيعات ديالي كي تيكونوا فاش عاد كنحط ان برودوي سور لو مارشي. فاش عاد كيدخل نورمالمون كيكونوا لي فونت هابطين، تيبقاو يطلعوا شويه بشويه كما تنشوفوا سور لا كورب. شنو تيعطيني هنايا؟ تيكونوا عندي لي كو الفي، المصاريف تيكونوا طالعه حيتاش باقي تنستثمر، باقي تنخسر على لو برودوي، باقي كنتعلم من المارشي، مازال ما عارف شنو طار. والارباح كتكون هابطه. هذه المرحله الاولى. ولكن اون فوا نبدا في لا فاز د لا كرواسونس، اون فوا نبدا في النمو، هنا فين تيطلع دو مانيير اكسبونونسيال تنشوفوا لي برودوي لي فونت ديالنا طلعوا بالزربه في هاد لا فاز هادي. من بعد لي فونت تيبداو يتستابيليزاو عاوتاني و تياخذوا تقريبا واحد الشكل ستابل. هنا تنهضروا على لا فاز ديال لا ماتوريتي. لا ماتوريتي يعني لا فاز اللي فيها عندنا واحد النضج، البرودوي ناضج، فهمنا السوق، فهمنا لو مارشي، استثمرنا في لو مارشي، بدا المارشي تيعطينا واحد المردوديه، المنتوج تيعطينا واحد المردوديه. هنا وصلنا لون ايتاب اللي تنديروا فيها لا كونكورونس باغ لي بري. هنا فين تنقدروا ننافسوا الناس اللي تينتجوا نفس لو برودوي من خلال لي بري، يعني حتى حنا نهبطوا لي بري. علاش؟ حيت حنا عندنا اون اكسبيريونس في المارشي، اون اسي غانيي، ربحنا مزيان. في هاد الوقيته نقدروا نبداو نطيحوا في لي بري باش نديروا لا كونكورونس. تتسمى لا فاز دو كونكورونس باغ لي بري، هي لا فاز ديال لا ماتوريتي. من بعد تنشوفوا ان لو برودوي تيوصل لو ديكران والمبيعات كيبداو يهبطوا. هنا فين تيخصنا نبيعوا داكشي اللي عندنا في لي ستوك avant de quitter le marché، تيتسمى l'écoulement des stocks. هادي c'est une courbe théorique. Normalement في كل فاز تيكون عندي دي ريكومونداسيون استراتيجيك، يعني على حسب لا فاز نقول شنو لونتربريز خاصها دير. الا كان عندي ان برودوي ايديال، يعني المنتوج المثالي، لا كورب ديالو غتكون بحال هكا. هاد المنتوج هذا قليل لي زونتربريز اللي يقدروا يوصلوا لهذا المنتوج، حيت تنهضروا على المنتوج المثالي، يعني ان برودوي اللي نهار بدا في لا فاز دانتروداكسيون كانت طالعه، لا كرواسونس طالعه، لا ماتوريتي طالعه، لو ديكلان هو باقي طالع، ما عندوش ان ديكلان، باقي طالع. هذه تنهضروا على اون كورب ايديال. لي زونتربريز تيقلبوا على هاد لي برودوي، تيبغيو هاد لي برودوي هادو اللي ما كيموتوش. هنا عندي لي ديسيزيون اللي يقدروا يتخادوا في كل فاز، تنشرحوها. تنقولوا مثلا لا فاز ديال الانتروداكسيون تلونسيو البرودوي سور لو مارشي، المبيعات كيبقاو يطلعوا شويه بشويه حيتاش البرودوي يلاه تيتانستالا سور لو مارشي. وهنايا الارباح تتكون قليله. لا فاز ديال لا كرواسونس لي فونت تيبداو اكسيليريو شويه، لقينا المارشي، عرفنا كيفاش نديرو نبيعو. دونك هنايا لانفستيسمون تنبداو نردو فلوسنا اللي استثمرناهم. ولكن في نفس الوقت المنافسين ديالنا تيبداو يبانوا في السوق حيت بان ليهم الربح، الا اننا حنا تنكونوا فايتينهم بالاكسبيريونس اللي عندنا. كاينه لا فاز ديال لا ماتوريتي. في هاد لا فاز لي برودوي كونكورون كاينين في السوق. هنايا فين قلنا حنا تنقدروا نديروا لا كونكورونس باغ لي بري.
حيتاش حنا عندنا البرودوي قبل سور لو مارشي، فاهمين شنو طاري، تنستافدوا من ليكسبيريونس ديالنا. دونك لا كومبيتيتيفيتي تتكون معتمده على لي بري في هذه المرحله. هنا فين لي كونكورون لي دو او 3 بلو كومبيتيتيف هما اللي تيبقاو في المارشي، وكاع المنافسين الاخرين تيختفيو حيتاش ما تيقدروش يكملوا في هذيك المرحله ديال لا كونكورونس بار لي بري. في لو ديكلان برودوي تيشرف كما تنقولوا، وهنايا صافي تنوصلوا للمرحله اللي سوا نديفلوبيوه نطوروا من المنتوج ديالنا، سوا غادي نضطروا نخرجوا من هذاك لو مارشي. عندنا دي زيكزامبل اتيبيك، يعني واحد دي زيكزامبل بحال بغينا نقولوا نموذجيه ديال لي سيكل دو في، حيتاش ماشي كاملين لي سيكل دو في تيكونوا بحال هكا. هذا سي جوست ان سيكل دو في تيوريك، هذا غير نظري. تطبيقيا الا حطينا شي منتوج وفشل، لي فونط ما طلعوش، لو برودوي تيترا من المارشي بالزربه، تنحيدوه. في هذه الحاله تتكون لا كورب ديالو بحال هكا. عينا نحاولوا نديكولي وما بغاش، دغيا وصل للماتوريتي ودغيا طرا ديكلان في البلاصه، يعني هنا تنهضروا على ان ايشيك، الفشل. لا فاز ديال لابرونتيساج لون او لا لي برودوي اللي تيتعطلوا باش ناخذوا ليكسبيريونس، باش نفهموا لمن غنبيعوا. في هذه الحاله تتكون تيكون لو سيكل ديالهم بحال هكا ابرونتيساج لون، يعني شحال تنتعطلوا عاد تنوصلوا لا كرواسونس، يعني تياخذ منا اعوام باش يلا تنوصلوا لا كرواسونس. هذا حيتاش تعطلنا باش تعلمنا، تيتسمى ان برودوي ابرونتيساج لون. لي برودوي اللي خاضعين ليفي دو لا مود، مثلا لي تروتينيت. لي تروتينيت شنو تيطرا؟ تيديروا لونسمون نهار الاول اللي حطات اون تروتينيت سور لو مارشي، دارت لا ماتوريتي، دارت لا كرواسونس ديالها ماتوريتي، بدات كتموت، ولكن باقيه تروتينيت سور المارشي واحد شويه عاوتاني بانت في لامود، وغتبقى غادي عاوتاني وغتوصل للديكلان، وندوزو شي سنوات عاوتاني باقي كتباع، ولكن قدر عاوتاني تبان في لامود وتولي طالعه. هنا تنهضروا على ليفي دو مود، لا مود كتاثر على لو سيكل دو في. لو فو دو باي هو لو كا ديال لي برودوي اللي بالزربه الناس تيادوبتيوهم، بحالاش مثلا الالعاب ديال بوكيمون مثلا تيبانوا دغيا تيديروا كرواسونس، دغيا تيديروا ماتوريتي، ولكن بالزربه تيديروا الديكلا. مختلفين على لي زيشيك، حيتاش ليشيك ما تيوصلش للكرواسونس، تنحاولوا هنايا تيطيح. هادو تيديروا اون كرواسونس، تيحققوا مبيعات كبيره، ولكن بالزربه تيهبطوا. وكاين بعض المرات اللي تنديروا ان فو دو باي مع المارشي ريزيدويال، يعني في الاول يلا تيبان الناس تيادوبتيوه، المبيعات كتطلع، ولكن من بعد عاد تيوصل لا ماتوريتي ديالو اللي كتكون مور لو ديكلان، يعني تيهبط واحد شويه وعاد تيستابيليزا، الناس باقي تيشريوه ولكن ماشي بحال الاول. لانتروداكسيون مونكي، فاش تنزقلوا البريزونطاسيون ديال البرودوي ديالنا في السوق. اي برودوي درنا اون ديمارش ماركتينغ، حاولنا نبيعو ما عرفناش كيفاش نبيعو، لو سيكل دو في يقدر يكون بحال هكا. يعني حاولنا نديرو لانتروداكسيون، درنا لا كرواسونس، بحال بالنسبه لينا وصلنا لون سيغتين ماتوريتي، ولكن تيدير الديكلان حيتاش اون با سو، ما عرفناش كيفاش نديرو لانتروداكسيون، غيهبط ولكن ما يوصلش للديكلان تنعرفوا كيفاش نديرو ليه، تسمى لانتروداكسيون مونكي. دونك هذا هو الدرس ديال لي زوتي ديال دياغنوستيك استراتيجيك، اللي ما هو الا اون دوزيام بارتي ديال لا بلانيفيكاسيون استراتيجيك. شكرا لكم.